سي نادر طرح il a dévié في 3 minutes بركة يعني وخفنا. المشكل احنا جمعه كاملة نتكلموا مع الملاعبيه، خاطر حسينا من وسط الجمعة اللي فما سيسيل المنافس، وخدمنا وسط الجمعة dans un sens اللي خلينا les joueurs نتاعنا en difficulté، باش كي يخلطوا الماتش يخلطوا يلقاو روحهم في مخاخهم هما الماتش رابحينه قبل ما يبداو يلعبوه. donc خليناهم en difficulté في وسط الجمعة الكل في les séances d'entraînement، باش soi-disant راهو راكم انتوما المستوى نتاعكم ماهوش extraordinaire اللي تقول انت الجمعية من قبل ما تجي انا ربحها في مخي. mais malheureusement دخلنا معناها avec beaucoup de nonchalance من الاول d'ailleurs، وقبلنا بونتو de cette façon، معناها une faute de bêtise. بعدها bon رجعنا شوية في اللعب، تعدينا بفترات طيبة في اللقاء. بقى ما on peut pas espérer aller loin avec cet état d'esprit. الحقيقة انت تحب تربح l'adversaire، اذا هو معناها في مخك انت اضعف منك يلزمك في ال terrain تهرسه. تو techniquement الاولاد كانوا valables على الاخر، يعني في وسط الطرح شفنا حاجات حلوة سي نادر. valables على الاخر لا، mi-temps الاولاني الحقيقة كانت l'application خير من deuxième période. mi-temps الاولاني عملنا pas mal de renversements، الشيء اللي حضرناه جمعه كاملة والحقيقة نجحنا فيهم، وكنا نجموا معناها نكملوا avec un score plus large. اما ال deuxième période قعدنا نلعبوا avec le même état d'esprit اللي احنا mi-temps الاولاني لعبنا ضد الريح. donc كي تخدم، كي تعمل diagonale توقف بالطبيعة بالريح، donc تنجم تكملها l'action. قعدنا نلعبوا avec le même état d'esprit deuxième période وقت اللي احنا ولينا ضد الريح، وقت اللي ولات كل كره تتحط في ظهر l'adversaire تمشي تخرج لل 6 متر. لنا نبهنا لهذا احنا في ال vestiaire. بقى انا نشوف اللي on manque de concentration في الماتش هذايا. زاد دخلنا ال vestiaire والملاعبيه يقول لك احنا on est en supériorité numérique، زاد دخلهم في ال relâchement هذاك. وبعد وقت اللي ما ماركيناش d'entrée في ال deuxième période، كل ما يمشي الوقت كل ما الملاعبي وقت اللي يبدا هو مش مركز ويدخل en difficulté يزيد يشك اكثر في امكانياته، وهذا هو اللي صار. شكينا في امكانياتنا في الاخر بكل. Balle arrêtée هما اقل منا في العدد، نجي في ال marquage نلقاهم هما يمشيوا معناها sont très agressifs في l'attaque du ballon، واحنا واحدة واحدة نمشيو. بعدها faute de bêtise، حتى les changements نتاعنا عملناهم par rapport les joueurs اللي عندهم افرتيسمون، خاطر نلعبوا finale championnat الجمعة الجايه. donc التفكير كان اكثر انه ما ياخذليش حتى ملاعبي. l'arbitre اجتهد في المقابلة هذه، اما معناها لو chaque faute يزفرها ويزرب فيسع على les avertissements. donc ولينا خايفين الحقيقة نخسروش ملاعبي ولا زوز المقابلة الجايه. Malheureusement حسبنا حساب طلع لنا حساب اخر، deux fautes de bêtises، que ce soit في ال balle arrêtée ولا اللي بعدها faute de bêtise من l'individuel من ال joueur نتاعنا. باهي الماتش انه ربحناه، خاطر bon il y avait une réaction بعد ما تماركت troisième but، كانت فما réaction قوية من اللاعبين. جاو ثلاثة كره ورا بعض. Voilà، كانت فما réaction قويه. اما راهو ما نجموش اذا احنا ماشيين نلعبوا finale championnat contre l'Étoile بال état d'esprit هذايا وبال nonchalance اللي شفتها اليوم، malgré que فما des périodes باهيين كما قلت انت، فما des périodes باهيين وكره دارت وتخدمت منيح وشفنا des actions de jeu هايلين، اما on n'est pas constant على الماتش كامل. هذاك علاش يلزمنا في c'est sur le plan mental راهو، خاطر توا احنا presque العام وفاء، والملاعبي قد ما تمشي championnat قد ما تركيزه يقل. احنا يلزمنا نخدموا اكثر في الجماعة هذه على l'aspect mental. اما ديما نرجع نقول اذا احنا chaque fois يجيونا les joueurs seniors معناها la veille du match ما نجموش نخدموا معاهم. باش تطلب سي نادر تروح l'Étoile؟ يلزمنا ناخذوهم بكري شوية الملاعبيه، اذا احنا نحبوا ان شاء الله on négocie الماتش convenablement contre l'Étoile، يلزمنا ناخذوهم بكري شوية ويلزم يدخلوا في المنظومة نتاعنا، خاطر اللي فما تو والمشكل اللي فما l'Étoile les joueurs نتاعهم presque فرد niveau مع جواراتنا تقريبا، معناها niveau قريب ياسر لبعضه. الفرق انهم يترينوا مع بعضهم واحنا ما نترينوش مع بعضهم، هذاك هو الفرق. احنا وسط الجمعة رانيو في 10 ملاعبيه، 11 ملاعبي avec les blessés، بعد ساعات يضرب لك واحد في الماتش تولي تريني في تسعة ملاعبيه. معناها احنا بالظروف اللي تعدت علينا سنة عام كامل pratiquement رانيو entre 10 et 14 joueurs وخلطنا للشيء اللي خلطنا له يتسمى باهي. انا نقول la contribution des joueurs seniors كي يجيونا تنجم تكون خير. ماهيش خايبة هي، اما تنجم تكون خير اذا الملاعبيه هذوما على الاقل كي يقرب الماتش يكونوا موجودين معنا، على الاقل يبداو فاهمين le style de jeu اللي احنا نحبوا نخدموا فيه et la conception surtout du jeu اللي احنا نمشيو فيها. هذا مش قاعد يصير، وهذا الحقيقة قاعد un handicap كبير بالنسبة لنا احنا. واذا احنا on veut espérer mieux العام وفات، توا على الاقل ناخذوهم الاولاد هذوما بكري شوية باش وقت اللي نحضروا une conception، تفكير معين في المقابلة اللي جايتنا ان شاء الله، وحتى في المقابلات اللي جايين نتاع ال coupe، conception هذيك نجموا نخدموها، ما نتكلموش عليها في réunion technique برك، على خاطر هذا غير كافي، surtout توا معناها niveau ولا عالي، que ce soit مش تلعب demi-finale coupe ولا مش تلعب finale championnat، معناها ما عادش الزبده. voilà، donc ما عادش الكلام وحده في ال vestiaire ما يكفيش. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله المطلب هذا يتحقق. ان شاء الله يتحقق. نعرف اللي التفكير كله على l'équipe senior وهذا فاهم، وانا وراني ما نلومش، معناها ما نلومش المسؤولين نتاعنا، خاطر نعرف اللي هما زاد sous pression نتاع résultat، ويقول لك نحب نخلي l'équipe نتاعي تحضر منيح، خاطر l'objectif الاولاني هو l'équipe senior. اما مثال حتى كي نفكروا شوية في l'équipe élite ونعملوا اللي علينا وبعد الباقي على الله ان شاء الله. عايشك سي. عايشك، عايشك. عايشك.